ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مماثل له ولا مناظر له ولا مناقب له ولا مقابل له ولا أول له ولا آخر له ولا ظاهر له ولا باطن له ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله قد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة وقال الله تعالى في مقام آخر فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعله هاديا مهديا واهد به أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद वो दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने भी लोग दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने भी लोग मैं मानता हूँ सबको मगर मुस्तफ़ा के बाद और ये सच है खतरे अगयार बहुत है ये सच है कि खतरे अगयार बहुत है
پر کیا کرے صحابہ سے پیار بہت ہے. انتہائی